يعني بيخاف اللون يبقع منه. طيب بص، يجف وتنزل وش راس. ادي الرايه اهي. بص الرايه الحمد لله عدله ازاي، ما تكونش الرايه مخزنه في حته وش راس. بص الرايه، بص بتنزل ازاي اكنك بترص ورنيش. بص البايه بتلمع ازاي، وادي البويه مش نازله بتلمع. اقف، خف البويه شويه. وش رص وش عفره في ساعتها وخلاص. واصلوا مع الدعم الفني بتاع الدهانات. في مشكله في التبقيع. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. الناس والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بخصوص الناس اللي اخواننا المبتدئين يعني بيخاف اللون يبقع منه. طيب بص، يعني توكل على الله عشان اللون ما يبقعش منك. قلبك يكون جامد، ما تخافش، تسمي الله كده وما تخافش. اقول لك على طريقه حلوه كده ترش بيها. انزل اول وش خفيف، وبعد كده وش راس. اهو ده وش خفيف اهو. بص عامل ازاي اهو. بعد كده اهون يجف وتنزل وش راس، وبعد كده وش خفيف زيه. اهم حاجه الوش الراس. الوش الراس دون وايه. وبقول لك ايه، عايزك تركز. المسدس يكون مظبوط، البويه مخفوفه صح. لو انت بترش في جو حر اشتغل بتنر بطيء، يعني ما يكونش المسدس معاك. ادي الرايه اهي. بص الرايه الحمد لله عدله ازاي، ما تكونش الرايه مخزنه في حته كده وتيجي ترش، لا ده هيخطط معاك ويبقع. لكن البويه اللزوجه بتاعتها تكون خفيفه، المسدس مظبوط. انزل وش خفيف، وبعد كده رص، وبعد كده وش خفيف زي ما هنشوف كده ان شاء الله على بركه الله كده مع بعض برضو. ادي الوش الرص. بص اول وش خفيف ازاي. ادي الوش الرص اهو. بسم الله، سمي الله وانت شغال. وش بص الرايه، بص بتنزل ازاي اكنك بترص ورنيش. بص البويه نازله بتلمع. بص البويه بتلمع ازاي، وادي القطعه اللي جنبها. بسم الله. الفيديو يا رجاله لاخواننا المبتدئين، اللي عنده اي اضافه يسيبها لاخوه يا رجاله. لم كده اهو حروفك. بسم الله. يعني ايه، رص البويه، خلي البويه تنزل بتلمع. افتح البويه على الاخر، البيز اللون المسمار بتاع الدهان، وخلي البويه تنزل مرصوصه. تيجي من هنا. البويه مش نازله بتلمع. اقف، خف البويه شويه. شوف المسدس مظبوط، في حاجه التنر اللي انت بتخف بيه سريع ولا بطيء. لازم البويه تكون نازله معاك بتلمع. ادي هنا دون كده تاني وش. بص كده البايب بتلمع ازاي، زي الفل. تسلم ايدك كده. انت جاهز على ايه؟ على الوش اللي هو الدراي كوت العفره. تظهر بقى التأثير بتاع الميتاليك والحبيبات وكده.
وش بقى ايه يلم لك في بقعة خفيفة مثلا نتيجة ان ممكن يكون الجو حر معاك، الحبيبات ما ترصتش، ما كانش معاك التنر البطيء، الحبيبات ما واخد بالك، وش خفيف كده عفرة بقى ايه يوحد لك الصدف ويوحد لك الارضية وتنزل باللون. وممكن وش رص، يعني في طريقة كنا شغالين بيها قبل كده هون، بتنزل وش رص عادي ووش رص يعني يتهوى وتنزل وش رص، وفي ساعتها بتديله عفرة بتلمه في ساعتها. يعني كذا طريقه يا رجاله. وبرضك ترجع للدعم الفني بتاعك، لان في بيات ووتر بيز وهكذا ليها طرق رش مختلفه، بيكون وش واحد بس هو بيلمها، وش رص ووش عفره في ساعتها وخلاص. واحيانا بيكون وش رص ووش وش 40% وش 100% ووش 60%. فدايما يعني احنا بقول لك الكلام بشكل عام. ادي وش عفره اهو، بص تهوى على طول، وادي الوش اهو. بص البويه نازله بتلمع ازاي، الله ينور عليك، تلمع على مهلك. البويه لو مش نازله مرصوصه اقف، اوعى تكمل، ادام في غلط ما تكملش، اقف انده لصاحبك زميلك يبص معاك، افحص المشكله فين، ما تكملش على غلط. ده كده عايز وش عفره وخلاص. ونفس الكلام هنا اهوت، ادي كده الوش العفره يا رجاله، بسم الله. وش خفيف كده، يعني اللي هو ايه مش هترص بقى وكلام من ده، لا، اللي هو ممكن تنزل ورنيش من غيره. وش كده ايه زي ما اتفقنا، تضعف الهواء شويه، تبعد المسدس سنه او تبعد المسدس بس. دايما يا رجاله يعني عايزكم تتواصلوا مع الدعم الفني بتاع الدهانات. في مشكله في التبقيع، هذا الوش العفر. كده انت جاهز على الورنيش. تسلم ايديكم يا رجاله، عاش يا وحوش. كده انت جاهز بامر الله ورنيش. اضافه يسيبها في التعليقات لاخواتي ورجاله، لا قدر الله يعني الشغل بقع واحنا شغالين، تتصرف ازاي؟ تخف البويه، تخلي البويه خفيفه، ممكن لو البويه اصلا تخف معاك 50% ممكن تخفها 70 او 80 او 100% كمان. ارجع برضو افضل للدعم الفني بتاعك، وانزل وش شربات، وش ايه شربات، ان البويه ممكن تكون تقيله معاك عماله تطلع ايه يعني سامحني في الكلمه كده زي ما بتقال في لفظ الصناعيه كده، قبله البويه بتطلع متفتفه ليه، تقيله خشنه ناشفه. فانت خفها بالتنر وانزل وش شربات باللون بالبيس كوت، وبعد كده وش عفره خفيف، ان شاء الله الامور هتبقى معاك زي الفل. تمام كده الحمد لله. اللي عنده اضافه يسيبها لاخواته. حابب بقى تشوف مراحل الورنيش وكده ان شاء الله هتلاقي عندك على القناه او التعليق المثبت يعني. والسلام عليكم يا رجاله. حاول تبعد عن الورنيشات الام اس، خليك في الورنيشات الاتش اس اللي هي بتخش تنر. الورنيشه اللي داخلها تنر دي بتبقى مشاكلها كتير، تسييل وتخريم وتنفيس وتدبيس. بص وراح عند حرف الورنيش وايه، ونرفع ايدينا كده نص رفعه كده. عاش يا وحوش، الصلاة على النبي.